السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نشوفو دابا السلسلة الأولى في الدرس الثاني chapitre 2 les ondes mécaniques progressives périodiques l'exercice 1 مع la correction ديالو exercice d'application. D'accord. On considère l'aspect d'une corde on a un point M à l'instant T1 يعني المظهر ديال واحد الحبل ديال واحد النقطة M في اللحظة T1 à l'instant T0 est égal à 0. La source S commence à vibrer avec une fréquence N est égale à 100 Hz. L'aspect de la corde M هي المقدمة تاع الموجة بين الفروندون يعني اللحظة T1 هي لحظة وصول مقدمة الموجة إلى النقطة M. D'accord. Le sens de propagation on a un vibreur الهزاز وعندي la distance entre deux points successifs هي 10 سنتيمتر. D'accord. إذا الأسئلة premièrement calculer la vitesse de l'onde. 2 trouver la valeur de T1. 3 comparer le mouvement des deux points P et Q par rapport à la source يعني مقارنة الحركة ديال النقط P و Q المقارنة مع المنبع يعني هل الحركة en phase mouvement en phase ou bien vibre en phase ou bien en opposition de phase. ماشي ديجا سمعنا بطبيعة الحال في الدرس. Correction de l'exercice. Question 1 calculer la vitesse de l'onde سرعة الموجة. دونك هنا غنستعمل العلاقة ديالي سرعة V بما أن l'onde progressive sinusoïdale V est égal à lambda fois N. N هو الفريكونس أو التردد لامدا هي la longueur d'onde. عندي لامدا نحاول نجبدها من الشكل من لاسبي دو لا كورد. باغ اكزومبل غناخد واحد طول موجة معين من اس مثلا حتى لواحد فاش لا لونغور دوند من اس مثلا حتى هاد النقطة هادي. دونك كنلاحظ ان ندير الفريكونس ان كتساوي 100 هرتز ولا لونغور لامدا كتساوي 1 2 3 4 4 في 10 يعني 40 سنتيمتر. لا لونغور دوند لامدا تيكال 40 سنتيمتر. اذا غندير لابليكاسيون نيميريك. دونك هاد لا لونغور نقدر ناخدها من البداية ديال الموجة حتى لبداية تكرار الموجة ولا من القمة للقمة ولا من القاع للقاع. لا لونغور دوند هو لامدا 10 فوا 4 إلى 40 سنتيمتر ça veut dire 40 10 moins 2 ça veut dire 0,4 متر. من غادي نطبق العددي V تيكال لامدا هي 0,4 multiplié fois 100 N est égal à 40 mètres par seconde. هذه هي la vitesse de propagation de l'onde le long de la corde يعني طول الحبل. 2 trouver la valeur de T1 يعني اللحظة T1 لحظة وصول الموجة إلى النقطة M. إذا أول حاجة غادي نحاول نشوف لي هاد لا ديستونس SM ولا لا لونغور ديال الطول ديال هاد اللي قطعته الموجة فهاد اللحظة T1 أن في كتساوي دي على دلتا تي لا ديستونس دي وبطبيعة الحال دي هي SM ودلتا تي هي تي واحد ناقص تي زيرو T1 moins T0 T0 est égal à 0. ومن بعد غادي نلقى ان هاد لا ديستونس دي كنلاحظو كتساوي لي اس ام فيها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 مضروبة في 10 سنتيمتر ça veut dire 100 سنتيمتر يعني 1 متر هي لا ديستونس اس ام. اس ام يعني 1 متر وبالتالي غادي نلقى ان تي كتساوي دي سور في يعني 1 متر سور 40 متر بار سكوند. وغندير لابليكاسيون نيميريك وغنلقى لانستون تي 1 يعني النقطة تي 1 دلتا تي تيكال تي 1 موان تي 0 تيكال تي 1 تيكال ا دي سور في يعني 1 سور 40. هنا اعتبرنا تي 0 تيكال 0 لأنه هو الأصل أو لانستون تي 0 يعني لا سورس عندنا تما بداية الموجة. إذا في كتساوي دي على تي 1 امبليك كو تي 1 تيكال 10 سور في. La distance parcourue par le front d'onde التطبيق العددي هي 1 sur 40 oui 1 sur 40 متر par seconde غتعطيني اللحظة T1 اللي هي 0,25 سكوند. ديك اللحظة الوصول الموجة ديال لانستون T1 ديال لا فالور T1 لحظة وصول الموجة إلى النقطة M. C'est bon.
هنا ديما فاش كيقول لي واحد لانسون دو بوان ام غادي نشوف ليا هاد لا ديستونس اس اي ام، و توجور اون يوتيليز في لان نفس السرعه، سرعه انتقال الموجة طول الحرب ما تتغيرش، بقات لنا ديجا حسبناها في السؤال الاول اللي عندنا. اذا ممكن تسجلوا لحظه تي 1 اللي هي 1 sur 40 égale à 0,025 secondes. Question 3 غادي نحاولوا نقارنوا comparer le mouvement des deux points P et Q par rapport à la source S. مقارنة الحركة ديال النقطة P مع المنبع وكذلك النقطة Q مع المنبع. إذا هنا غادي نحاول نشوف هاد لا ديستونس اس بي كيبان ليا فيها 100 110 120 120 سنتيمتر. عندي لا لونغور دوند لاندا كتساوي 40 سنتيمتر و اس بي كتساوي 120 سنتيمتر. إذا إلا قسمنا هاد لا ديستونس اس بي على لا لونغور دوند لاندا يعني 120 sur 40 غتعطينا 3 40 40 80 et 40 ça fait 120. Donc SP 10 cm fois 2 ça fait 120 cm. Alors si on divise SP sur lambda ça fait 120 sur 40 donc 3. وبالتالي غادي نلقى ان SP كتساوي 3 فوا لامدا. هاد 3 فوا لامدا 3 واحد النومبر عدد appartenant à Z étoile، وبالتالي هنا يعني ك فوا لامدا الكتابه ديالنا كما شفنا في الدرس هنا كنقولوا ان اس اي بي فيبر اون فاز. داكور يعني واحد لو نومبر 3 appartenant ou bien appartient à Z étoile. donc اس اي بي فيبر اون فاز او على توافق في الدور. بنفس الطريقه غادي نقارنوا النقطه الحركه ديال كي بالنسبه للمنبع اس. دونك غادي نلاحظوا ان توجور اس كي عندنا 120 عندنا 140 140 سنتيمتر. غنحاول نقسموا اس كيو على لامدا 140 sur 40 غتعطيني تقريبا 3,5 لامدا. 3,5 لامدا يعني واحد العدد بصيغه اخرى نقدر نكتبوها هي 7 على فوا لامدا على جوج، يعني واحد لو نومبر امبير عدد فردي بالنسبه لامدا سور 2. وبالتالي اس اي كيو دو زوند فيبر اون اوبوزيسيون دو فاز او على تعاكس في الدور.